وها هي استقبال منتوب. تعالى مكة مكة. خوتي الشفارة، خوتي الشمكرة، الليلة ليلتكم. اللي بغى يبات سكران ولا شبعان يقمط ليا هاد ال bateau كاولا مكة. مكة. يلا نوضوا فرجوني وتحرك اللوين. هي الاولى. يوم الفراجة. ورا بالراحة، ورا بالراحة. الله يا ربي، الله يا ربي. بس بس بس، هو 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 بلاص يان سين كرات فور سير. بوخنونة. خنونة فرشتك فيهم ولا لا؟ ادوي. يا ابو خنونه، خاصك واحد شويه. ومالك عندك الدقه؟ اوه لوي، راك مازال شا بوعزه. دي راسك، راه ما ساهلش، راه يقمطك اه. وديها في راسك العزي. وفين ابو عزه؟ حميده، حيتة، اش كدير هنا؟ الخدمه. وانت؟ صبر اصاحبي، ما خاصكش تدخل. ماشي شغلك، ندخل فيما بغي ندخل انايا، سمعتيني ولا كنتي راجل تبعني. وانا غنشوف العويق. شوار. وقف عندك، تقرب تما. مالك اصاحبي؟ ضربوها طلاق حد من حدايا، ضربوا لنا شي بقشيشه. حميده، تبقى شفار فوق غادي تتوب الله وترجع ليه. دوي وعقدتونا نتوما، خلينا شويه نتمتعوا الشباب ديالنا المعقدين. ولكن الموت ما كتعرف لا كبير ولا صغير، غدا تقدر تصبح بلا روح. واش غادي نقول لك اخاي بو عزه؟ صلاة ثقيله عليا وما كاين اللي تقهرني، ولكن جهنم كتعرف لا ثقيله ولا خفيفه. حتى انت ربي غفور رحيم، تلتماك وطيحوا لنا شي دميعات وربي يغفر لينا، والدنيا ناضيه. او لا لا، خيرت بالله، والله يغفر لك كاع الذنوب، وما كاينش اللي تقبل الله وردو خايب. عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. بصراحة خوتي، هاد ربع عزات خلات ليا بالعظام. ايوا حميده، تبي داكشي اللي قال لك بوعزه درك في راسك؟ ها بوعزه؟ لا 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 لا، اخوك باقي صغير. هي دابا ديك الهضره ما دارت لك والو. الحياه اخي لوين هي، انت على هاد الحساب خصنا نجيبو لك عمرو خالد وما يقضي فيا والو. وعلى بالسلامه، داك قلب عندك ولا حجره؟ وانت مالك؟ خي حميده، خي لوين، اسمعني اخويا حميده، انت تعرف مصلحتك، اقولها من الاول. يا ريك حالت، اجي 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 حياتك هذيك حميده. اسمعني اخي لوين، حياتي راه ما كانش بحال هكذا، ولكن الصحبه اللي دارتها بيا. اييه صحابي هما اللي خرجوا عليا، هما اللي وضروني، هما اللي تلفوني، وعلاش ما بعتش منهم؟ ضروا بيا وكتفوني بالحشيش والكارو والزطله، وهانت كما كتشوف حالتي كي دايره، وشوف وجههم ويعطيك الخبار. اخواني الشمكاره. نوض فتحوا لي شي جوان. الصراحة تكان ما خليت ما درت، الدور وتجول وتلقى طريق الله هي المعقول. صافي الولي ما كيفاش يطلع الباطل. الطريق ديالنا غادي نبدلوها. صافي سالينا من الكريساج. ميدا تاكل وبطاطا، والله لا نحكم عليك. اي جلالي جمع كي المعلم حميدة، صافي قلبتي البردة هذه ما تبقاش عاجبني وليت دير فيها فقيه. قالوا سمع لي شرف يحكوا لي قروده قا قا قا، ولا ما كريسيناش باش نعيشوا، شنو نلبسوا، شنو نشربوا، شنو ناكلوا؟ وعلى بو خنونه نهار اللي تولدتي شكون اللي وكلك، شكون اللي شربك؟ دوي جلالي دوي. عينا والله الا عندك الحق، هادشي ماشي معقول حميدة، والله الا الحقرة هادي. لحد الان باقي ما عرفتش واش ربي غادي يغفر ليا ولا لا. العز ربي ما عمر ما ضيع شي واحد. يلا شد ديك الطريق. ربي اغفر لي ما تقدم من ذنبي وما تأخر إنك أنت التواب الرحيم. ودابا توتي غيعرف الصغير والكبير، نساو الرجال شبان وشيوخ، وشكون عبرة للكل. خوتي خواتاتي المغاربة، أنا حميدة اللي كان عايش غير بالمضاربة. اليوم غنحكي لكم قصتي اللي كانت عامرة غير بالتشمكير والشفرة والشطارة، واللي في وسطها لقاني ربي بوعزة. هاد بوعزة اللي كان بحال شي صينية وبراد وخبزة، غداني وراني حتى ربي هداني. تبت وصمت وصليت وانا دابا هاني. نحمدك يا ربي، نحمدك يا ربي ونشكرك، ونتمنى تكون هذه عبرة ليكم حتى توصلوا لأمانيكم، وتزيدوا وتكثروا الصلاة على نبيكم.